والله راح اموت، والله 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 احس اني راح يصير بيه فد خلل، عيب خلقي راح يصير بيه. انا راح ما ادري ما اعرف. هنا بس اريد احكيها، بس انا اعرف، انا اذا احكيها اعرف ايش راح يصير. انا اعرف ورا ما احكيها راح اكل. ابا والله اذا احكي اللي بداخلي انسجن، وحق رب العالمين اذا احكي اللي بداخلي انسجن انسجن، يشيلوني يقولون انت جدت مسلت على العالم. شوف الفرق بيننا وبين برشلونة هذا الموسم بسبب المدرب العاهة الجبان المعفن. برشلونة فازت على فالنسيا 7، شوط اول تحسمه 4-0، تقعد تتونس عليهم بالتمريرات، واللي يريد يقول يقول، ينزل فليك يقول، ينزل واحد من الجماهير ضايج يقول. احنا لا، لازم ناكل جول، نسوي دراما، الناس تضوج تتنرفز. انت طفيت طفيه لك، الضغط العالي بعد ما يشغلك. يعني مبابي دي ينافس على الهدافين، انت تاخذ الجزاء وانت تدري بروحك غبي، انت مطي قوه، انت مطي، احنا ندري بيك انت مطي. لعبه تقدم و88 لعبه متقدم هذا الموسم. سوي لك قناة على اليوتيوب جلوتي. انا ما والله والله احد احس تخبلت، انا دا احس تخبلت، مشاعر ضربت، اضحك واريد اضوج. انت بقى 9 جولات، ما ادري 8 جولات، تنافس على بطوله الدوري، 3 نقاط على برشلونه. نزل بهذا العهر الكروي اللي دا نشوفه احنا كل مره، ليش؟